سلام حبيباتي، كي دايرين لاباس؟ جيتكم اليوم بوصفة كانوا طلبوها ليا بزاف ديال المتتبعين ديالي، انهم بغاو يعرفوا كيفاش يرقدوا الحامض بحال ديال الزنقة. وهاد ملي دابا الحامض موجود، يعني وجدته باش نوريه ليهم. انايا الحامض هنايا ملي شريته كاين شي صفر بحال هكايا وكاين شي لونه خضر، والطريقة اللي كيعتمدوا عليها باش يولي اللون ديال الحامض كامل لون واحد، باش دغيا يولي لنا بحال الزنقة بحال هكايا. شوفوا كيجي بحال ديال الزنقة وحسن. وهذا الشيء انا معاه كنرقدو في العام، كندير بزاف وكنخبيه باش يبقى عندي. ما يعني ملي كيوجد الحامض من العام للعام كنرقدو حتى العام الاخر ملي كيوجد ثاني. انا كنرقدو كيجيني بحال ديال الزنقة، يعني كنخبيه فيما كنبغي. كتكون المريقة كتبغي الحامض، او نبغي نشرم الزيتون، او بحال البقولة كتبغي الحامض، يعني كنلقاه موجود عندي، ما كنحتاج نشريه. باش دابا غنوحد ليه اللون بحال هكايا، غنوريكم كيفاش الطريقه. شوفوا هنايا هو عندي لون كله لون واحد، كيبان كله صفيفر، يعني ملي كيترقد كيجيب واحد اللوين غزال. انا كناخد الحامض وكنديرو في الكوكوط، كنديرو كامل في الكوكوط، وكنضيف عليه الماء. كنخليه ماشي يطيب، وانما يغلى عليه الماء غير شويه. بحال هاد اللوين، هاد الحامضات اللي باقين عندي خضرين، كيتوحد اللون كامل الحامض، كيولي لون صفيفر. يعني باش ملي يطيب ليا الحامض يولي بحال اللون اللي كتبغيو ديال الزنقه، يجي غزال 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 غزال. وكنخليه ما كندير فيه لا ملحه لا حتى حاجه، يعني كندير داك الحامض كامل في الكوكوط وكندير عليه الماء. كنخليه ملي فوق البوطه، كنشعل عليه البوطه، يعني كنخليه يبدا يغلي فقط، ماشي حتى يوصل للغليان. يعني بحال هذاك الماء غير كيسخن، يعني غير يبدا يغلي. هنا كنضيف عليه غير الماء فقط، ما كندير لا ملحه لا حتى حاجه. صافي، غنضيفو دابا على البوطه، نخلي داك الماء بحال غادي يبدا يغلي، ما نخليهش يغلي. يعني ملي كيبدا يغلي كيطلع على داك الحامض، هانتوما شوفوا، يعني ها هو غير سخن داك الماء. صافي كيولي الحامض لون واحد، داك الخضوريه كتمشي، كيولي طايب. يعني ماشي شنقول لكم، يعني هنايا بحال كيتصبر. يعني واخا يبقى عندك الحامض مع شحال ما يخسرش. صافي، انا الحامض هكايا كنطفي عليه، ما كنخليهش حتى يبدا يغلي. صافي سخن عليه الماء، يعني تبدا غادي، يعني لزتو شويه غيغلي. صافي كنخليه دابا يبرد، وكنوجد الملحه. كندير الملحه دابا ونشرح داك الحامض. ملي كنشرحو كنقسمو من النباته ديالو على نص او على ربعة. صافي كنبدا نعمرو بالملحه. انا نوريكم الطريقه كيفاش. وجدت هنايا سطيلات اللي غنخبي فيهم هذا الحامض، سطيلات او قريعات او اللي عندكم، اللي كتبغي دير في ديال الدجاج. او انا كيعجبوني هاد السطيلات كنديرهم. صافي، هو بعد ما الحامض برد في داك الماء ديالو، يا اما نقسمها على نص او نشرحها على ربعة. صافي كنبدا نهز في الملحه، وكندخل فيها لداخل ونستفها في الطاوه اللي غنديرها فيها. صافي هكا العمليه حتى نكملها، تنكمل داك الحامض ديالنا كامل. وداك الماء اللي برد فيه هو اللي غادي نعملو عليه، يعني ملي غادي نعمرو بالملحه نستفو في الطاوه، داك الماء اللي برد هو اللي غادي نعملو عليه. انتما غتشوفوا معايا ان شاء الله ملي نكمل. ها هو الحامض ديالنا بعد ما كملته في التعمار ديال الملحه، كنضيف عليه الماء اللي
اللي غلا فيه يعني كنعمر ديك الطاوة مزيان، صافي وكنضيف عليه شوية ديال الزيت، يعني كنغطيه كندير فيه شوية ديال الخل، هذا كيحافظ عليه وكيطيبو لينا، هو اللي كيعطيه داك النكهة والشكل ديال الزنقة. صافي كنشد ديك المليحة كنزيدها عليه من الفوق وشوية ديال الزيت، صافي وكنغطيه كنزير عليه دوك الغطيان ديالو وكنحتفظ به، يعني هكا يبقى عندي شحال. انا المهم كيدي ليا الحامض بحال هكا ملي كنرقدو كيدي ليا العام، يعني ما كنعاود نحتاج الحامض. كيجي العام فاش كيوجد الحامض البلدي كيلقاه باقي عندي، يعني ما كنحتاجش انا كنصايبو وكنخليه. المهم كنتمنى هاد الطريقه تعجبكم. دابا غنطيب نضيف عليه شويه ديال الزيت باش يغطي لي داك الوجه ديالو باش ما يدخل ليه لا برد يخسر ليا لا حتى حاجه. صافي وكنغطيه بالغطيان ديالهم وكنزيرهم وكنخليهم. انا بعدا كنحتفظ به في الثلاجه، كنديروه في اللور ديال الثلاجه كيحبس ليا الخضره على باش ما يقيسهاش الثلج وكيبقى عندي مزيان. انا كنحتفظ به في الثلاجه، اللي بغى يحتفظ به برا ماشي مشكله كيبقى مزيان. وهاد المليحه ديالو كتحافظ عليه مزيان مزيان ما كيخسر ما والو، كيبقى زوين. وكنتمنى الطريقه تعجبكم وبالصحه والراحه.